في نظركم هاد النتيجة ديال 4-1؟ ترى حقروا على هاد المنتخب، منتخب القوة ما عنده جابها. دورو جوج بينالتيات ماركين فيهم جوج بينالتيات، زيادة عن ذلك نقدنا بونو شحال دفاع تقبل اللور. الناس كيصعبوا روسهم راه صعب داروا شي حاجة وغيديو كاس افريقيا. تا هادو غديو كاس افريقيا. تا كاس افريقيا خاصك قتال صديقي، الوسط والدفاع خاصهم يكونوا قتالين عندك. الا رجعتو ل 2004 راه كانوا عندنا دراري اللور الدفاع ولا في سميتو في الوسط راه الدراري كانوا قتاله. عندنا انا زير الشينو، انا اخوماش، اش من اخوماش؟ اخوماش غيدوز يدخل في كاس افريقيا غيدير شي حاجة مع المنتخبات الافريقية، وتلاقى مع التوانسة وشوف اش يديروا، ولا المصريين، ولا يبدا يموتوا لك في ال terrain. عاود ابراهيم دياز هي الصراحة تبارك الله كواري، ولكن المهم الماتش كان ساهل اليوم صراحة الله، الماتش كان ساهل. زيادة عن ذلك ضيعوا بزاف ديال الفرص تاعهم، ونقدنا بونو. ها هو هادشي اللي كاين اخوتي قلناه.